You. California dreaming about you. عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو هذا باش نتعلموا مع بعضنا ال selon faire اللي هي نستعملها بالكود نتاعنا switch case. Donc اول حاجه باش نعملو باش نديكلاريو une variable اللي هي مثلا n entier. Donc voilà، نعملو int n و n نعطيوها مثلا nombre معين، نعطيوها مثلا 5 point virgule. توا باش نستعملو ال boucle نتاعنا، donc switch، voilà، وال s ماهيش majuscule، plutôt راهي minuscule، ونحطو entre parenthèses ال paramètre نتاعنا اللي هو ال paramètre نتاعنا ال n. Donc هو باش يبدا يخدم ال traitement نتاعو وقت ال n، معناتها مثلا ال n باش يبدا يقرا حساب ال n وكاو، معناتها كتبت ال n فيها 5 باش يبدا démarche نتاعو على 5 يمشي. Donc هاني باش نوريكم في l'exemple، نحلو les accolades نتاعنا et voilà، هاني باش نعمل traitement. اول حاجه عنا برشا احتمالات، donc نحنا مثلا نحطو ال nombre نتاعنا، كان حطينا مثلا 1 باش طلع لك حاجه، كان حطينا 2 باش طلع لك حاجه، كان حطينا n اللي هي 5 باش تطلع لك حاجه اخرى، وكان ما طلع لنا شيء، كان ما طلع لنا nombre واحد اخر، مثلا اختار لنا nombre اخر مثلا 6 ولا تبع على ال clavier 6 ونحن ال nombre maximal بتاعنا 5 اللي هو ال n، donc باش يطلع له حكايه اخرى. Donc هذا كل كيف باش نتعرفوا باش نتعلموه في ال boucle نتاعنا. Donc اول حاجه case 0، اول وحده، deux points، باش نحطو الاحتمال الاول انه شنو يعمل؟ يعمل l'affichage نتاع مثلا system.out.println ولا print. Donc نعمل println خير خاطر plusieurs choix. Donc شنو يعمل l'affichage؟ نقولو مثلا كان zéro راهو nul، مثلا تحطوا انتم l'exemple تحبوا عليه. OK، نعملو break بعد كل traitement، ومن بعد نعملو الاحتمال الثاني case اللي هو case 1. Donc يبدا من zéro، case 1 و system كيف العادة system.out.println et voilà، نحطو مثلا petite، OK، ونعملو break، voilà. Case 2 مثلا، case 2 deux points، ونعمل system كيف العادة، ونكوبي هذه زايد باش نقعد نعاود فيها، ونحط شعور petite، نحط moyenne، وكيف العادة نعمل break بعد كل traitement. نعملو case 3، نجو نحطو في وسطها، نعملو مثلا grand، OK، ونعملو break كيف العادة. به توا pour le moment خلينا نخليوها trois وكهو الان، خاطر تحبلنا برشا des choix باش نعملوهم، نجمو تزيدو نتوما بعد هذا الكل حكاية. هذا من الاحتمالات. Donc اني باش نختار نعمل run، باش يطلع لي grand. علاش طلع لي grand؟ خاطر نحنا الان حطينا trois، donc هو par défaut باش يبدا يعمل switch n اللي هي trois، switch trois، يبدا يلوج trois. ال case هذه zéro ما يمشي لهاش، ما يعملش l'affiche، case 1 ما يعملش l'affiche، case 2 ما يعملش l'affiche، case 3 يمشي يعمل l'affichage نتاعو. OK، كي نعملو توا 5 ونعملو l'affiche مش طلع لي حتى شيء. Donc هذه ال risque الخايبه انه ما يلقى حتى شيء. choix هذايا شنو يعمل؟ يمشي يعمل الاختيار الاحتمال اللي par défaut، default. Donc نعملو default، voilà، deux points، ونعملو system.out.println، مثلا نحطو مش موجود. OK، من غير break. Et voilà، توا نكتب مش موجود خاطر هو déjà مفماش حتى choix هوني من اللي حطيناه. Donc واخر حاجه هو 3، donc كي حطينا 5 قالك مش موجود. Et voilà، نحطو مثلا 1، نرجع يطلع لنا جديد اللي هي هذه. Donc voilà، هذا كيفاش يعمل switch. ملاحظة صغيرة، كي تنحي ال break، كي نحي ال break هكا، نشوفو شنو يصير. Voilà، اش طلع لي؟ petit، moyen، grand، مش موجود. اش طلعهم لي الكل، alors que اني حاجتي ب choix واحد برك. Donc لازمنا نحطو ال break. و faites attention، le mot-clé break demande à sortir du bloc، خرجت من ال bloc. Donc voilà، هذا شو كان الفيديو. كان عجبكم الفيديو ما تنساوش تعملوا like and subscribe لل chaîne نتاعي كانكم ماكمش عاملين subscribe. نتلاقى في الفيديو الجاي ان شاء الله. Bye bye.